اللهم سهل لنا الأسباب واكثر من حولنا الأحباب ولا تغلق أمامنا الأبواب واجعل دعاءنا مستجاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا رب العالمين يا الله. اللهم سهل لنا الأسباب واكثر من حولنا الأحباب ولا تغلق أمامنا الأبواب واجعل دعاءنا مستجاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا رب العالمين يا الله. اللهم سهل لنا الأسباب واكثر من حولنا الأحباب ولا تغلق أمامنا الأبواب واجعل دعاءنا مستجاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا رب العالمين يا الله. اللهم سهل لنا الأسباب واكثر من حولنا الأحباب ولا تغلق أمامنا الأبواب واجعل دعاءنا مستجاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا رب العالمين يا الله. اللهم سهل لنا الأسباب واكثر من حولنا الأحباب ولا تغلق أمامنا الأبواب.